وصلني واحد الخبر الصراحه، ما البارح ما خصناش نوصلوا هادشي. حنا كمغاربه هادشي زعما ما كنقبلوش و inacceptable عندنا، وهو انه البارح في النهار في واحد المدينة اللي صغيرة الصراحه، تقدروش تخيلوا انه ديك المدينة الناس ديالها شحال زينين وظريفين، كيرحبوا بالناس وكذا من هنا، ولكن وقع فيها هادشي صراحه، انه واحد الزوج تعداو على واحد الافريقي بسبب داكشي ديال التطورات ديال الكره وكذا من هنا اللي بنادم مازال ما نساهاش، sachant que داك السيد راه ماشي sénégalais، واصلا حتى les Sénégalais، زعما حتى les Sénégalais ما عندهم حتى علاقة بهادشي، وما خصش بنادم يقيسهم كاع ولا يقرب لهم. هادشي راه بصراحة ماشي مقبول، وواحد المدينة اللي calme وكترحب بالناس وكذا من هنايا، زعما هادشي ما خصوش يكون. الناس ديال وجده، الله يا ودي، ما خصش يكون هادشي، و نتوما معروف عليكم الكرم والترحيب بالناس والسمعة عالميه. والله يخليكم، اللي عنده هاد الافكار ولا اللي كيعرف شي واحد كيناقش بحال هكا ولا يحاول يبدلو الصورة ديالو. الناس اللي دارت الشغب في الكان راهم تحاكموا دركي وراهم كيتحاكموا، راهم في طور المحاكمه. الناس ailleurs زعما داكشي راه فات. فلهذا الله يرحم الوالدين، نديرو عقلنا، وحنا كشعب مغربي راه ما كنقبلوش هادشي وما يصلحلناش. يعني الا كاين شي واحد كيدعي لهاد الشيء ينساه، وراه الصراحة ما غير مقبول، غير مقبول.